Vidéo mème، اما مش الميم متاع هذا والا الاخ الحبيب هذايا ولا البنوتة ذي المزيانة والا هذا. با انت ليه؟ انت قلقت منك في كل بلاصة موجود، قلقت منك ماست وزيد بالرب. صحيح هما ضاربين في العالم ومقدسين عند ال community متاع الميم في تونس، اما كهو يزي منهم من الاخر، وقفوا الضرب، ما عادش تحطوهم الميم هذوم. لازمنا نخدموا على المنتوج التونسي، نخدموا الميم بوجوه توانسه. وزاد حاجة اخرى لازم تعملوها انتوما، نقصوا زاده من الترجمه، على خاطر برشا منكم جايبينها يعملوا في الميم وكل شيء، وهما juste من الاخر يحلوا ال Reddit يلقاو ميم يعملوا لها traduction بالعربي ويقول لك راني انا انسان طيارة على الاخر. باهي نفس الحكاية قاعدة تجري في اليوتيوب في تونس، يعني presque 99 ولا 90% من اليوتيوب في تونس نفس الحكايه، في البودكاست ولا في فيديوهات ولا حتى في الضحك نفس الحكايه. ما فهمتش كيفاه عندنا وجوه تفتق تنجم تعمل بيهم مرمز توانسه. با مرمز هي memes توانسه، ما نعرفش علاش نقول لها مرمز انا، يعني عادي باش تسمعوا برشا مرات مرمز. عندنا برشا حاجات في تونس تنجم تعمل عليهم memes، خاطر تونس كلها ميم، تونس كلها تنجم تعمل عليها ميم، تحط الخريطة بركة تجيك ميم وحدها. يعني عندنا كيف برطمان سكر والا دار الخلاعه والا نسيبتي العزيزة، ولا اكثر حاجة ضربه في تونس قد ما يعاودوه ديما نقعد نتفرجوا فيه، ضربه في تونس والجزائر وحبيب الجميع شوف لي حل والسبوعي. وعندك بخلاف المسلسلات عندك سياسي كيف صافي سعيد، كيف قيس سعيد، وكيف بحري الجلاصي، والقائمة طويلة. وبخلاف هذا ال youtubeurs برشا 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 اساطير عندنا تنجم تعمل عليهم memes، كيما ربيع، كيما جلال، كيما اللايكا. انا من الاخر جيت اليوم باش نوقف المهزلة اللي قاعدة تجري في تونس هذا. اخدموا التونسي وما عادش تخدموا بوجوه الكفار نتاع ربي يهديكم والله. وانتم كان موافقين على الحاجة ذي وتحبونا نزيدوا عليه فيديوهات اخرين، ما عليك كان partager الفيديو هذايا باش توصل اكثر عباد وتوحلوا فك الفيديو هكا ال like، ونحاولوا نوصلوا اكثر like و partage في الفيديو هذايا. ونعرف بالطبيعة كان انتم تحبوا تعملوا الحاجة ذي تنجموا تعملوها، تنجموا تعملوا اكثر من هكا برشا. والاكثريه اللي مزيد مش sûr باش تلقاو لوط ال lien تاع ال Reddit subreddit، توليو انتم تحطوا الميم توانسة غاديكا باش يسالي الخدمة تاع الفيديوهات. كان تحبونا نزيدوا فيديوهات اخرين كي كان تصور خير بياس، وقتها زاده تنجم تخرج حاجة خير برشا. من غير ما نطول عليكم direct نبداو في الفيديو بتاعنا. هو باز باش نبداو اول ميم. حسب رايكم طلعوا بيش، طلعوا بيش، عندكم 5 سكوندات تخموا فيها. اي نعم باش نبداو بشوف لي حل. هو باز اول ميم باش نبداو بها. كي نحكيو على الميم التوانسة باش نحكيو على شوف لي حل، ما تحكي معايا حتى شيء، باش نبداو بشوف لي حل. العقل حاجة واحدة ناقصتني، الدفاء. على ندفاء تحكي؟ الدار يلا جنات glace، سخنا زمرنا شيء، ماك تعرف البنية قديمة وتشد نداء. عاد قلنا يلا جنات تركب لنا chauffage central. Chauffage central لويه بنيتي؟ فاش قال؟ اعملوا حياتي كل البيت وتفكروا. بالحق قديش كنا نية قبل، عرفت كلي تويك الحمد لله يا ربي كبرنا شوية، فهمنا الدنيا شوية ومخنا ولا خامج شوية على الاخر، فهمت؟ طلع شوف لي حل في برشا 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 غش، هذه غشه من الغشات اللي موجودين في شوف لي حل. كيف تنجح في الباك وتتفكر اللي تونس ما فيهاش مستقبل. بقى تونس بالحق ما فيهاش مستقبل، تنجح باك ولا ما تنجحش باك ولا تعمل formation ولا حكاية ماكش تعمل مستقبل، خاطرك مهما يكون قد ما تولي لاباس عليك يا خويا ما تخرجش مليون 500 تنجمش تعمل عائلة بهم، so حياتك خايبة. ما نعرفش شنو تعمل mais حياتك خايبة، باش تقعد طول حياتك وحياتك كاملة حياتك خايبة. كيف يبدا classe كله ولاد امي وتزيد تحطك ال prof في groupe باش تخدموا مشروع وتقول لك قيد اسامي صحابك. مانيش مقيد. اللايكا تنجم تقول لايكا من اكتشافات هذا الموسم، الاكتشاف هذايا ناجح على الاخر. مش قاعد تعمل هنا يا ودي، يعني تحب نوريك contrat اللي بيني وبين سمير؟ ما فماش عاملين contrat. Contrat تاع mariage. الشمس العشية مهيلة الغيب الله. Contrat mariage طاح الي طاح الي طاح الي ايه، ضيع له carrière و في الماء. كي تبعث لصاحبك في ال Messenger قلب ازرق وهو يرجع ليك بقلب احمر. انت كي تبدا تتفرج في اليوتيوب مع الوالد وتحبس ال connexion. الحقيقة الوالد، الحكاية دي علاش فهمتش بالحق التجربة الحقيقية فما مربوطة بين الوالد والحكاية هذه ولا لا؟ خاطر ديما كل ما يحل الباب الوالد تلقى فما حكاية تتفرج فيها، والمشكلة فين عمره ما تطيحك تتفرج في البورنو، اما تتفرج في لقطات تقع عليها بورنو. كي تبدا تتفرج في بورنو ما يجيش، اما كي تتفرج في حاجات عادية تولي بالصفة عليها حاجات إباحية. شنو المشكلة هذه؟ أكا زوز صغار المرسكين في الكاميون مروحين شخص آخر،. اصبحتوا مشهورين على الفيسبوك يا صغار، اكزوز الصغار. بالي ما يعرفش الحكايه، فما زوز صغار مرسكين في semi كيما الصغار في العالم كل. يا اخي ال semi خرجت تجري على l'autoroute وهما مازالوا مرسكين التالي، توا مازالوا ما يعرفوهمش يروحوا ولا مازالوا. هذوما خارج المنتوج التونسي، اما هذوما اللي كان يحكي عليهم في الميم اللي فات. زوز هذوكم المرسكين الرجيم كي مسكين باش تتعلم معاش ترسكي ولا شنو تتسمى، نسيت اسمها كان ولا نسيت اسم الكلمة اللي تركب من التالي هذيك، نسيت على غالب، كبرت وليت ننسى فيسا. قيس سعيد عنده تصويره مع رياض بالحاج، اني انا قعدت معاك تصويره فيها بيب سبير على الطاولة، ملا شربت معاك تشوي حي صاحبك كي تبدا مبارتاجي له connexion وتبخسو يرحم والديك. الغاية تبرر الوسيلة، أما الدنيا تدور يا قطوس. نهار هذايا حلبت على صاحبك، نهار الجاي هو يحلب عليك، تيح بيك ما عندكش فلوس هو يبارتاجي لك connexion، يسمعك وسخ وذنيك اكثر من اللي سمعته. تبعث message لل crush صراحة اللي انت تحبها وتستناها تجاوب، ومن بعد يجيك message تفرح تحل تلقاه صاحبك اللي بجنبك بعث لك واه صاحبك انت توا نقتل. استغفر الله يا رب، احنا ما نقولوش كلام الزين، يا ربي يهديكم والكفر والعياذ بالله. يجي قايم وتضرب صباع ساقك في الطاولة، شنو باش يجري؟ صح باية. اما برجوليك عض الحيوانات الزوز ذوكم الاخرانيين حطوا وجوه اخرين توانسة. اخدم على التونسي، اخدم على التونسي، حتى قطوس ولا حكاية حط قطوس تونسي، ما تحطش قطوس من برا، حتى باش تحط الحيوان هذاك حطه تونسي. نحن هوني نشجعوا المنتوج التونسي. اكاهو. انا اتحدث الى ابي في الهاتف صديقي الودود. هذه حاجة تونسية عمرها ما تتنحى، يعني الناس كلنا نعملوها يعني الحقيقة. وديما كي يعمل لنا واحد نقولوا شبيك ياسر فرخ في مخك، وبعديك احنا نعملوه له شر بعيد ولا نعملوه لعبد اخر، ويجي العبد هذاك يقول لنا شبيك صغير في مخك، والعبد هذاك كيف كيف يمشي يعمل لعبد اخر، والعبد اللي عملها له يقول شبيك صغير في مخك، هو يمشي يعمل لعبد اخر، وتستمر الحياة ومحلاها الدنيا وربي يقدر. وقت تكون جزار وتلقى هنداوي يمشي في الشارع توا نقتل. ترموا ديانات الغير، كيما انتم ما تحبوش شكون يتمنك على الدين بتاعكم، ما تمنكوش على الديانات الاخرى. ويش مصلح شبيبة. المحقق كونان يبدو واثقا، يعمل جاهدا، لا يخشى المحن. كونان كونان أسرع فالزمن يجري يا كونان كونان، هيا يا كونان. هذه المشكلة فين؟ اسبوعي تحطوش مع ما نعرفش انا، مع امسط حاجة في الدنيا راهي باش تخرج فيديو مزيان، تحطوا مع اي حكاية من الاخر، راهو اسبوعي فما حاجة هكا في القلب مع الاسبوعي، فهمت؟ عند الناس الكل التوانسة معزة، الحب الاول والاخير هو الاخ الاسبوعي، فهمت؟ الله يرحمه. هبط يديك كلوشارات نتاع ودنك. سلام. والله فتوق على الاخر. يدي اخدموا التونسي، محليه التونسي، جونا محليه، ضحك الحاجة التونسية محلاها. صاحبتي تعارك فيا نخاطر ناسي عيد ميلادها، انا قاعد نحاول نتذكر في اسمها. قيس سعيد باش يشد رئيس، باش يولي الاسطورة بتاع الميم في تونس، وهاي مرشومه هون. في غنايتك قبلي قلت ذكرت صغري من المكتب وال lycée. اش كنت تكذب كيف وقتاش وصلت ال lycée؟ لا وصلت. لا وصلت neuvième. والله تبسمت juste حاجة بركة خاطر هو على نيته كفو، اما سلام مسيو ياسر مصر الحقيقة. كي تجي تقطع الكياس وصاحبك يشدك راه خاطر فما كرهبه جاية، رجال في القهوة المقابلة. الفرشيته باش تندب بها على النهار اللي خذيت فيه الباك. حقيقة اي الولاد ما تفرحوش ياسر كي تاخذوا الباك، كي باش تقرا فاكر وهذا يستنى فيكم، الماكلة اللي بدينا هذايا باش تاكلوها كل يوم، برشا قرايه مزيانه على الاخر، وبرشا حد باش تقراوهم خارجه القراية نتاعكم. وربي معاكم وربي ينجحكم، وبقدرة ربي ما فما كان الخير. بدأت كل القصة حين اكتشف مرحبا بك اختي. وسارت بعدها الأمور في منحى عجيب، تراه فتى عاديا لكنه يخفي الأسرار. بنتين. صارت لديه قوى خارقة، أصبح في لحظات يتحول شكله كي يصبح وحشا وله عضلات، يفاجئك بعشرة أشكال تهزم الأشرار. بنتين. قواه تهزم الأعداء وحوش الأرض والفضاء، لا يهمه سوء الأحوال، يتحول حين يريد إلى تلك الأشكال. بنتين. برافو صاحبي، برافو معلم معلم. كي تعدي نهار كامل تكحف في صحابك في الدخان وتروح تلقى بوك يتكيف وتغلط تقول له اعطيني نفس بوك. الصورة تتكلم وحدها، الصورة تتكلم وحدها. كي يضربك الجوع والهم في ال foyer وتروح للدار اخر الجمعة تلقى امك مطيبة الماكلة اللي تحبها الكل وخاصة المقرونة. هاي العباد كيفاش تبدع. هذوما الطرف ابداعات. بقيت برشا نلوج الحقيقة الولاد باش نلقى الطرف حكاية كيما هكايا، على خاطر presque الجروبات الكل والباجات الكل نسبه كبيرة منهم ديما الميم يعملوا فيهم بوجوه نتاع البرة، ونسبه كبيرة منهم يزهم الريديت حاضر و juste يبدلوا الكتيبة وكها ولا يزوها حاضره كيما هي ويهبطوها ويقول لك انا نعمل في الميم. هذاك علاش نحب حاجة تونسية. وهوني زاد الولاد نوصلوا اخر الفيديو نتاعنا. كان عجبتكم الولاد كيما قلت لكم من الاول وصلت اخر الفيديو، ما تنساش تبارتاجي الفيديو، وكان حاجة باش تبارتاجي الفيديو ابعثها لصحابك في ال privé، وما تنساش تعمل ال like نتاعك، ونتقابلوا ان شاء الله غدويكا في فيديو اخرى ان شاء الله ولا من بعد غدوه. بسلامه.